همومك كلها بصندوق. أنا مهموم يا تيتو، أنا مهموم لأن عندي هموم، وهيك عم ضل أكل هم أكتر. ها هموم هموم هموم. تيتو النمر قاعد وعم يسمع لصديقه. السحلية يويو بالعادة دائما بيكون مبسوط، بس اليوم مبين عليه زعلان. كيف ممكن رفيقه تيتو انه يساعده؟ تيتو بتجي فكرة. تعا معي يويو. شو هاد؟ بيسأل يويو. هاد صندوق كرتون، بيقول تيتو. رح نحط كل همومك بصندوق. ايه وبعدين؟ بيسأل تيتو. تيتو بيبتسم. انتظر وبتشوف. بعد شوي بياخد يويو نفس وبيقول هاي هي خلصت. بيوقف تيتو وتمه مفتوح عم يطلع على جبل من الصناديق. ما كان بيعرف انه يويو عنده كل هالهموم. ما في مشكلة، بيقول تيتو، رح نتخلص من همومك صندوق صندوق. أول واحد رح نرميه بهالنقافة. بعيد كتير بيوقع الصندوق على العشب. كيف حاسس حالك هلأ يويو؟ بيسأل تيتو. وصاروا الرفقات الاثنين عم يتطلعوا لبعيد ليشوفوا الصندوق. عم حس كأن همومي صارت بعيدة. وهلأ رح نلون. بياخد تيتو كم علبة ألوان مائية وريش. أصغر الصناديق بيلونوها بألوان حلوة كتير، وبعدين بيعلقوا الصناديق الملونة على شجرة. كيف عم تحس حالك هلأ؟ بيسأل تيتو. عم حس حالي أخف، بيجاوبه يويو. ما عادت همومي كئيبة مثل ما كنت مفكر. okay، وهلأ رح نخلي الهموم اللي صار دورها تروح ترتاح، بيقول تيتو. تروح ترتاح؟ ايه وبعدين؟ بيسأله يويو. ايه وبعدين بنستنى، بيجاوبه تيتو، لأنه أوقات تختفي همومك لحالها. هالمرة قعد يويو وفاتح تمه من الدهشة. وأوقات بيختفوا فجأة بشكل غير متوقع. صناديق تانية تنفجر من حالها إذا بتحكي أو بتسمع الكلام الحلو. مثلا أنا بحبك، برافو، أحسنت، okay، تيجي تلعب معي، شكرا، أنا بقدر. بعدين بيروحوا الرفيقين لعند الساحر. تيتو بيقول وهلأ رح ورجيك شي كتير cool. بس ما صار شي. بيروح يويو لعند الصندوق وبيدق عليه. كيف هيك؟ هذا الصندوق لساته مثل ما هو، بيقول تيتو. بعض الهموم ما ممكن إنها تختفي. شو لازم نبقى نعمل بهالصندوق؟ بيسأل يويو. بيجاوب تيتو بعد تفكير، ما عاد عنا نقافة ولا ألوان مائية، شكله الهوا مو قوي كفاية وكلماتي مو لطيفة كفاية، شو لازم نعمل هلأ؟ وبوقتها بيمر الأسد برام من جنبهم وبيسألن شو عم تعملوا؟ بيجاوب تيتو عم نتحدث عن هموم يويو. بيسأل برام معلش اقعد ودردش معكن؟ وبدون ما ينتظر منهم جواب بينط وبيقعد على العلبة. بعيون كبيرة بيطلع تيتو يويو على العلبة المليانة بالهموم، وهالعلبة الكرتون بلشت تصغر وتصغر وتصغر وما بقى تقريبا شي منها. شو هالفكرة الظريفة؟ بينادي يويو، وفورا بينط هو وتيتو وبيقعدوا هنن كمان على العلبة، وبيبلش يدردش مع رفقاته مطولا عن همومه لحد ما نزلت الكرتونة وصارت على الأرض، وهيك اختفت كل همومه. Always look on the bright side of life.